السلام. قبيلة كنت حاله live وعاودت على واحد الشمس العشية وقعت ليا وبغيت نخليها فيديو، فهمتي؟ رشقات ليا، قال لي راسي خلي بيها نخلي لكم فيديو تسمعوها. وبزاف ديال الصراحة هاد الشميشات د العشية تعرضت ليهم في حياتي، ولكن هاد الشمس العشية هادي ما ننساهاش. ايوا يا سيادي، كنت غنمشي نصور المجدوب، كنا كنصوروه في الصويره، مسلسل المجدوب اللي عقل عليه. المهم ما كانوش عندي الفلوس، عواله حتى نمشي لتما وغناخذ فلوس défraiement، كيعطوك واحد الدفعة. المهم وغتحرك الوقت، كانت عندي 500 درهم في صاكي، هي اللي عندي 500 درهم، 200 درهم، 200 درهم، 100 درهم، عاقلة عليه بحال اللي كنشوف فيكم في هذه اللحظة هذه. طلعت للكار حيت عيطوا لي اليوم، قالوا لي غدا عندك البلاطو ديالك غيكون غدا، زعما فين غنصور انا غيكون غدا عندي مشاهد ديالي، يعني خصني نركب في ديك الليلة باش نصبح تما. يا الايام الايام والايام الايام. المهم طلعت مشيت قطعت الورقة ديالي، طلعت للكار. كتعرفوا نتوما الكيران كتعطلي عاد كيتحرك الكار، كيطلعوا الناس مساكن اللي كيطلبوا كاملين، كنطلبوا باب الله، كيطلعوا الناس اللي كيبيعوا البرودويات، كيطلعوا، المهم كيطلعوا بزاف، كيبقى يتسنى مثلا لا بقات شي بلاصة خصو حتى يعمر البلايص ديالو باش ما يمشيش خاوي، الله يحسن العوان. المهم جالسين كنتسناو، فهمتي، وانا جالسة ما عنديش الفلوس، عندي ديك 500 درهم كتطلع وكتنزل، قلت لكم 200 في 200 في 100 درهم هكاك. جالسة واحد شوية ويطلع واحد الراجل وواحد المراة، ما عقلتش بالضبط على الملامح ديال ديك المراة، واش بنت كانت صغيرة واش كبيرة. المهم داك الراجل كيبكي بالدموع وديك البنت كتبكي بالدموع، كيطلب الناس تيقول لهم الله يحفظكم عافاكم. وانا ما عقلتش واش كان شي حد، واش مو ولا المهم شي حد من الاصول مريض في الطبيب وراه خصو عملية وراه حنا واقفين وعرفتي وتيبكي. نقول لكم شي 10 دقائق وقيله هو كي يعني كيطلب في الناس، وحتى واحد ما تحرك، حتى واحد ما جبد حتى درهم يقول له هاك ولا فهمتي. وانا تنشوف عرفتي واش على فيا العافية، تنقول او زعما لهاد الدرجة دابا انا ما عنديش، ولكن هاد الناس كاملين حتى واحد زعما ما بقى فيهم، حتى واحد ما في قلبو الرحمة، حتى واحد ما قال نوض نعطيه حتى لاش مادام. عرفتي جاتني واحد الرغبة ديال النوض في ديك اللحظة ونقول لهم حرام عليكم عطيو للراجل، واش ما كيبقاوش فيكم الناس، فهمتي؟ جاتني هاد الرغبة، ولكن دابا يا ريت كون درت هاد الرغبة هادي ونضت هضرت. انا ما هضرتش، انا قمت بالفعل، نضت حليت بسطامي زعما بكل روح زعما ديال التضحية، جبت 200 درهم في 200 درهم هكاك بجوج، شديت وحده مع الاخرى، خليت ديك 100 درهم عندي في.